السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو من السلسله ديال دروس باك ليبر بالدارجه. كيف ما كتعرفوا البروغرام ديال فرونسي د الباك كيتكون من ثلاثه ديال المؤلفات، يعني من 3 رومون. Elle était une fois un vieux couple heureux, Le Père Goriot et Candide ou l'optimisme. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا بالدارجه الملخص ديال هاد الروايه هادي ونعرفوا الاحداث الرئيسيه ديالها. واول حاجه بينا نبداو بها هو هذا الجدول الشهير ولو فامو طابلو. فهاد الجدول هذا تكون مجموعه من العناصر، مجموعه المعلومات اللي كتتعلق بالروايه، يعني هاد المعلومات هادو كيتبدلوا ملي كتبدل الروايه. هاد الجدول اللي كنلقاو في اول سؤال في الامتحان، وحتى الا ما كانش هاد الجدول هذا راه كيكون بطريقه اخرى كيتعطى كيسولوك على هاد المعلومات هادو بطريقه اخرى. هاد الجدول هذا كيتكون غالبا من 4 العناصر من هادو، يعني ما يقدروش يكونوا كاملين. الحاجه الاولى هي لو تيتر دو لوفر، اي العنوان ديال هاد الكتاب او هاد المؤلف، كانديد او لوبتيميزم. وهنا خصنا نردوا البال، خصنا نكتبوا العنوان ديال المؤلف كيف ما خاصو يتكتب، يعني كيف ما كتشوفوا هنا كانديد avec un C majuscule مع C كبيره، و aussi l'optimisme avec O كبيره. يعني بحال هاد الاخطاء هادو يعني في اللي كيتعلقوا بالاورتوغراف ديال هاد السميات وهاد العناوين غير مقبول. لوتور هو فولتير، يعني الكاتب ديال هاد الروايه هو فولتير. فولتير تزاد في 1694 في باريس ومات في 1778 في نفس المدينه. لا دات دو بوبليكاسيون هنا هي 1759. وهنا خصنا نعرفوا بلي كاين فرق بين لا دات دو بوبليكاسيون اللي هي تاريخ النشر ولا دات دو ليكريتور ولا دات ديكريتور. لا ديكريتور يعني تاريخ الكتابه، وتاريخ الكتابه راه يقدر يختلف على تاريخ النشر، بحيث مثلا يقدر يكون واحد الكاتب كتب واحد الروايه في واحد العام في واحد السنه، ولكن ما قامش بالنشر ديالها حتى مات مثلا وقاموا بالنشر ديالها الناس اخرين، او لا هو النيت ولكن بعد مده على الكتابه ديالها. وبالتالي هنا خصنا نفرق بين لا دات دو بوبليكاسيون ولا دو باريسيون اللي هي تاريخ النشر، ولا دات ديكريتور اللي هو تاريخ الكتابه. من بعد غادي ندوزو لو جونغ، يعني النوع الادبي اللي هو هنا كونت فيلوزوفيك، قصه فلسفيه. لو سيكل يعني قرن فاش تكتبات ولا فاش تكتبات هاد ليستوار ولا هاد لو رومان هاد الروايه، والقرن الثامن عشر. اوتر اوفر دو ميم اوتور، هاد السؤال هذا غالبا كيتطلب، يعني كيطلبوا منك تعطي روايات وحدين اخرين ولا مؤلفات وحدين اخرين يعني ديال نفس الكاتب. هنا فولتير ما كتبش غير هاد كانديد دو لوبتيميزم، ولكن كتب مجموعه من روايات ومجموعه من الكتب وحدين اخرين بحال زاديغ او لا مور دو سيزار. هنا عندك الاختيار تاخذ تا وحدين اخرين، ما كاينش المشكل هنا. من بعد غادي ندوزو لو ريزومي ديال هاد لو رومان هذا. الوغ خصنا نعرفو سي كو هاد لو رومان كيتكون من 30 شابيتر، يعني من 30 فصل. هنا التلخيص اللي بينا نشوفو مفصل على حساب الفصول اللي كاينين عندنا هنا، يعني في كل فصل كاين مجموعه من الاحداث او على الاقل حدث واحد. في لو بروميي شابيتر هنا كتبدا القصه كتبدا في لو شاتو دو بارون دو تاندرتان ترون، يعني هنا القصه كتبدا فاش مبلاصه بالضبط في القصر ديال واحد لو بارون، نقدروا نسميوه حنا ملك باش يسهل علينا الفهم ديالو. هذا الملك سميتو تاندرتان ترونك، فين ساكن في فيستفالي، هذه سميت مدينه. الوغ هاد لو بارون ساكن avec sa femme et sa fille Cunégonde âgée de 17 ans et son fils. الوغ كاين عندنا دابا لو بارون هو لو بيرسوناج برينسيبال، نقدروا نقولوا الملك مع مرته الملكه مع بنتهم اللي سميتها كونيغوند، وحتى هي parmi لي بيرسوناج برينسيبال، يعني من بين الشخصيات الرئيسه، واللي في عمرها 17 عام، ومعهم ولدهم اللي هو خو كونيغوند. ومع هاد الناس هادو كاينين d'autres personnages اللي ساكنين في القصر. alors avec eux se trouve Candide. شكون كانديد؟ c'est un jeune homme، واحد الشاب بأخلاق طيبة
il serait le neveu du baron. هنا entre parenthèses يقول لنا يقدر يكون هو يعني ولد اخت le baron الملك يعني ما متاكدش من هذه المعلومه هذه. alors et le précepteur Pangloss هنا كيلعب الدور ديال هذاك الفيلسوف هذاك المربي او هذاك المدرس وميم كانديد كياخذ منه عندهم مجموعه من الدروس. Un jour, Candide et Cunégonde ont une relation intime. Le baron les surprend. Candide est chassé du château. واحد النهار كانديد وكونيغوند كانوا في علاقه حميميه فاجئهم او لحظت لهم هذاك لو بارون كيف ما كنقولوا بالدارجه وبالتالي جرى على كانديد. غادوزو لو شابيتر 2. alors في لو شابيتر 2 عندنا واحد ليفينمون برينسيبال هو كانديد est recruté par l'armée bulgare. كانديد دخل l'armée bulgare دخل الجيش البلغاري ولا البلغاري. Le chapitre 3 a dit que Candide a découvert les horreurs de la guerre. يعني Candide من بعد ما دخل الجيش ولا كيشارك في الحرب اكتشف هذوك الاهوال وديك الفظاعه ديال الحرب وبالتالي il déserte et arrive en Hollande. هرب il déserte يعني نهرب بحال قلتي هرب من واحد الواجب ولا خصوصا هرب من ساحه المعركه ومشى لاتجاه لهولندا. il rencontre Jacques l'Anabaptiste alors qu'elle fait le moine. تلاقى هنا un autre personnage يعني شخصيه جديده هنا غادي نشوفو سي جاك لانابابتيست. هاد الشخص هذا جاك لانابابتيست كان تيدير ساعات بحال قلنا تيفرق الصدقه ولا تيفرق الزكاه. الوغ جاك لانابابتيست اشنو دار دا معاه كانديد يعني وطهلا فيه ووكلو عنده في دار. الوغ من بعد غادي نشوفو في لو شابيتر غادي نشوفو في شابيتر 4 كانديد rencontre le lendemain un misérable gueux. الغد ليه كانديد كيتلاقى مع واحد السعاي ولا مع واحد الطلاب يعني واحد المتسول في حاله يرثى لها. من بعد غادي يتعرف عليه وغادي يعرف سي كو il s'agit de Pangloss. غادي يعرف بلي هذاك راه غير بونغلوس هذاك اللي كان نيت معاه في القصر اولا اللي خلاه في القصر. Ce dernier lui apprend que Cunégonde est morte. يعني هاد بونغلوس قال له تجيب لي كونيغوند راه ماتت. باش ماتت تقتلات من طرف لي سولدا بولغار. سولدا يعني الجنود البلغاريين وما اللي جمعوا عليهم قتلوا لا كونيغوند يعني العشيقه ديال كانديد et aussi le baron et la baronne يعني باها امها بجوج بهم. Le philosophe est atteint d'une maladie vénérienne qu'il tient de paquettes. Le philosophe شكون تنقصدو به هنايا وتوجور بونغلوس هو كيقول لنا هنا بلي هو مريض واحد المرض تناسلي ولا مرض جنسي اللي خدا باكيت شكون هي الخادمه ولا الخدامه ديال القصر. alors il est en train de mourir mais elle reste optimiste. كان بيموت من هذاك المرض ولكن تيبقى هو دائما متفائل. malgré cela Candide le fait guérir à ses dépens avec l'aide de l'Anabaptiste. رغم ذلك كانديد قام بالعلاج ديالو ولا العلاج ديالو على حسب النفقات ديالو بالمساعده ديال l'Anabaptiste. هنا سي جاك l'Anabaptiste. Le chapitre suivant, c'est le chapitre 5. Alors, les deux amis et l'Anabaptiste embarquent pour le Portugal. Alors, il y a Pangloss, Candide, les deux amis, et l'Anabaptiste, Jacques, embarquent pour le Portugal. شادين طريق في البحر للبرتغال يعني البرتغال. Ils affrontent une terrible tempête qui projette Jacques par-dessus bord suite à une querelle avec un matelot. بسبب واحد العاصفه وبسبب حتى واحد الضربه اللي ضرب هذاك جاك مع هذاك البحر يعني تلاحوا في البحر. alors Candide et Pangloss dérivent sur une planche jusqu'au rivage. يعني Candide و Pangloss بجوج بهم قدروا انهم يوصلوا للساحل من على واحد لا بلانش. لو ماتلو تا هو قدر انه ينقذ راسو ويوصل للريفاج ابين سور تير اون فوصلوا للساحل تا كيطلق عليهم واحد الزلزال او واحد الهزه ارضيه. وبالتالي في هذيك اللحظه نيت كانديد دي بونغلوس سون اريتي باغ ان مومبر دو لانكيزيسيون تشدو
غادي تتم المحاكمه ديالهم وغادي تتم التوقيف ديالهم. في le chapitre 6 elle fait un autre d'affaires pour empêcher les tremblements de terre. alors هاد الناس هادو اللي جدوهم شنو غادي يديروا؟ غيديروا نوت دافي، يعني غادي يحكموا على هاد الاشخاص هادو باش يحرقوهم، يعني بحال قلنا اعدام بالحرق، غادي يحرقوهم. بالنسبه لهم هاد الطريقه هذه بيحبسوا بها لي تروبلمون دو تير، يعني الهزات الارضيه، حيت هاد الناس هادو هاد كانديد اي بونغلوس اون فوا حطوا رجليهم فوق اليابسه توقع هاد لو تروبلمون دو تير. الوغ بالنسبه لهم الا حرقوا هاد الجوج غادي يحبسوا لي تروبلمون دو تير. ولكن هاد لي دو زامي امبريزوني، يعني هاد الاسيرين هادو كونديد اش وقع له؟ يعني ملي شدوه ضربوه في المؤخره ديالو الى فاسي، alors que Pangloss il est pendu علقوه. Candide se retrouve seul après un nouveau tremblement de terre. يعني في هذيك اللحظه نيت قبل ما يحرقوهم وقع un nouveau tremblement de terre، يعني هزه ارضيه وحده جديده وقعت، ومن خلالها كيلقى كونديد تلقى راسو بوحدو، يعني تاني ما عرفش هذاك بونغلوس اللي كان معاه ما عرفش فين وصل، وبالتالي كان فقد الامل. وقيتا فاش فقد الامل اللي désespéré يعني فقد الامل. il rencontre une vieille qui lui demande de la suivre. تلاقى مع واحد المراه عجوج طلبت منه يتبعها ولا يمشي معها. alors le chapitre 7 la vieille soigne Candide et lui amène Cunégonde. داتو معها لواحد الدار، اعتنت به وعالجاتو باسكو كنا قال تعرض للضرب، وجابت ليه كونيغوند اللي هي العاشقه ديالو. alors elles sont fous de joie، يعني لي دو كنهضروا هنا على كونديد وكونيغوند بجوج بهم كانوا فرحانين ولا كانوا بحماقهم من الفرحه. alors elles se racontent ce qui leur est arrivé. alors بقاو تيعاودوا لبعضياتهم شنو وقع لهم. هنا في الشابيتر 8 غادي نعرفوا سي كو كونيغوند هنا كتعاود في هذا لو شابيتر هذا كتعاود شنو وقع ليها، يعني هذا الشيء اللي بنقولوا على ليستوار ديالها. يعني هنا elle n'était que blessée puis faite prisonnière par un capitaine bulgare. هي قلت له الدرا انا ما متش، مي هي كانت غير جرحات، تعرضت للجرح وما ماتش، يعني تشدات ولا تخدات كاسيره من طرف واحد الكابيتان بلغار. من بعد هاد الكابيتان بلغار هذا ملي سأمنها، يعني ملي طلعت له فراسو كيف ما نقولوا، باعها لواحد اليهودي. alors il l'a vendu à un juif. il se retrouve finalement partagé entre le grand inquisiteur et le juif. alors هنا كونيغوند كتلقى راسها كيبارطاجيوها جوج الناس، يعني كيتشاركوها جوج الناس، جوج الرجال، كاين لو غروند انكيزيتور محقق وكاين لو جويف يعني هذاك اليهودي. من بعد نشوفوا هذا لو جويف هذا راه عنده ان نون ولا ان برينون هو اساكار. alors هنا قالت لي سي كو alors qu'elle est invitée à l'autre d'affaires le reconnaît Pangloss. هي قبل فاش كانت هي من بين الناس اللي كانوا بيحضروا لهذاك لو دافي، يعني هذاك الوقيته فاش بيعدموا هذوك بونغلوس وكانديد بالحق، كانت هي تما وكانت تعرفات على بونغلوس. alors في le chapitre 9 le juif Issachar se présente pour profiter du Cunégonde. جا دابا القصه اللي كتعاود كونيغوند سالات هنا لو جويف إيساكار، يعني داك اليهودي اللي سميتو إيساكار جا باش ياخذ كونيغوند باسكو كيف ما قلنا هي اما اولا اسيره عندهم، بالتالي جا باش ياخذها باسكو كنا كيتشاركوها هو والاخر لو غروند انكيزيتور. alors بلي جا ياخذها كونديد قتلو، يعني كونديد قتل هاد لو جويف إيساكار وقتل اوسي لو غروند انكيزيتور. كونديد وكونيغوند اي لا فيي هما ثلاثه بهم اللي بقاو، ملي لقاو راسهم قدام هادوك الجثات هربوا. ils s'enfuient. في الشابيتر 10 غادي نعرفوا سي كو لي 3 كومبليس، وهنا سميناهم لي 3 كومبليس باسكو هما الشركاء اولا بالضبط متواطئين نقدروا نقولوا في هذيك الجريمه اللي داروا. الوغ il voyage jusqu'au port de Cadix. مشاو سافروا لو بور دو كاديكس. الوغ هي واحد المدينه في الاسباني، واحد المدينه اسبانيوليه ساحليه. الوغ ils sont dans une grande détresse et sans argent، كانوا عايشين في واحد المحنه كبيره وبلا فلوس. الوغ قرروا عاوتاني زومبارك بور l'Amérique دي سود، شدوا طريق لامريك ولا امريكا الجنوبيه. في الشابيتر 11 غادي نشوفوا que la vieille raconte l'histoire. ملي مشاو هما بثلاثه بهم، يعني مشاو في البحر،
يعني فوق شي مركب ولا شي زورق لا فيي معاهم كونيغوند معاهم كونديد. الوغ لا فيي هنا في هذه الرحله هذه غادي تبدا تعاود لهم القصه ديالها حتى هي. الوغ بدات تتعاود قالت لهم سيكو هي اللي تي دابور فيونسي كانت في الاول مخطوبه لان برانس واحد الامير. هذا الامير هذا تعرض للتسميم من طرف واحد العاشقه ديالو قديمه. الوغ افيك سا مير يعني يومها باسكو هي كتعاود افيك سا مير ils embarquent sur une galère où ils sont dépouillés et violés. يعني مشات يومها في واحد المركب وتما فوق ما هذاك المركب تعرضوا انهم حيدوا لهم كاع داكشي اللي عندهم وتعرضوا ايضا للاغتصاب. puis elle est faite esclave au Maroc. من بعد تباعت كأمة يعني المؤنث ديال عبد تباعت كأمة يومها في المغرب. من بعد في le chapitre 12 غادي نشوفوا que alors qu'elle se trouve dans une grande détresse elle rencontre un eunuque. يعني هنا باقي كنعاودوا على ليستوار ديال هاد لا فيي. قالت لهم اللي يعني في الوقيته فاش كانت باقا كتعاود على الماضي ديالها فاش كانت باقا صغيره من بعد ما تخطبات من بعد ما مات الخطيب ديالها الى اخره. وملي مشات للمغرب تلاقات مع تما مع ان اونيك ça veut dire واحد الشخص اللي مخصي يعني يعني تم الاستئصال ديال الخصيتين ديالو لجوج الحوايج. وهذه كانت تدار في هذوك العبيد اللي كيكونوا في القصور ولا كيدخلوا للقصور. علاش؟ الحفاظ على الحريم اللي كاين في القصور. يعني ملي تيتم الاخصاء ديال واحد الشخص كتمشي له الغريزه الجنسيه وكيمشي له حتى القدره على التولد. الوغ كي بارل هذا المارسي هذا كيتسمى مارسي باللغه العربيه. هذا لو نوك هذا كي بارل sa langue et qui la console parce que quand il يهضر باللغه ديالها alors كان واسعها. Il doit rentrer après avoir accompli une mission politique et lui propose de la ramener. قال له ديك هو بايع عاود يرجع في الوقيته فاش غادي يسالي واحد المهمه سياسيه عنده تمايا يعني في المغرب. ولكن من بعد il ne tient pas son engagement يعني ما وفاش بالوعد ديالو وداه معاه لالجي. هنا لالجي كنقصدوا بها الجزائر العاصمه يعني مدينه جزائريه مزيان. الوغ دا الجزائر العاصمه وتما باعها. في الجزائر العاصمه هنا غادي نعرفوا بلي لا بيست يعني الطاعون لا بيست انتشر بزاف تمايا لدرجه ان تو الموند بيري بريسك تو الموند بيري تقريبا كلشي مات من هذاك الطاعون ولا من هذاك الوباء. مي إلون غيشاب لكن تتبقى هذه يعني نجات من هذاك الطاعون. Elle est ensuite rachetée من بعد عاود تشرات et menée à Tunis. هنا تونس كنقصدوا به ثاني تونس العاصمه وماشي الدوله كلها هي ماشي البلاد كلها هي ولكن غير المدينه. alors et dans d'autres villes dans d'autres grandes villes du monde ثاني تباعت في مدن كبار ديال العالم ماشي غير في تونس ماشي في الجزائر ماشي في غير في المغرب ولكن حتى في مدن اخرين. après d'autres mésaventures il devient servante et continue de parcourir le monde. ونا غادي نعرفوا هذه parmi ce n'est pas seulement caractéristique d'un seul personnage mais de presque de tous les personnages de cette histoire. نعرفوا بلي تقريبا جميع الشخصيات ديال هذه القصه هذه ما كيبقاوش في بلاصه وحده وبالتالي هما في حركه مستمره يعني لدرجه انهم جالوا تقريبا اغلب دول العالم واغلب مدن العالم. الوغ هنا في الشابيتر 13 يعني في الفصل 13 ils arrivent à Buenos Aires. ils rendent visite au gouverneur qui tombe amoureux de Cunégonde. هنا بوينوس ايرس هي واحد المدينه كاينه في الارجنتين بالضبط هي العاصمه ديال الارجنتين. ملي وصلوا للارجنتين شكون هادو بعدا كونيغوند كوندي دو لا فيي يعني العجوز معهم يعني ثلاثه الاشخاص ملي وصلوا لبوينوس ايرس مشاو باش يزوروا الحاكم ديال هذيك البلاصه. ولكن هذيك الحاكم ديك البلاصه هو براسو غادي يوقع في الحب ديال كونيغوند. alors في الشابيتر 14 sur les conseils de son valet Cacambo Candide quitte Cunégonde. alors بهذوك النصائح ولا هذوك الاستشاره ديال داك كاكومبو كانديد يعني ولا بحال قلنا تخلى على كونيغوند علاش باش يمشي يدير الحرب بجانب اليسوعيين. الوغ تمايا في الحرب عاوتاني تلاقى لو فخير دو كونيغوند. لو فخير دو كونيغوند نورمالمون اللي كان خلاه في القصر. الوغ هنا كاين دي بيرسوناج كي disparaissent
ولكن من بعد ثاني واحد شويه تيعاود يبانو. Alors, elle est devenue commandant. Je connais les commandants. هو le frère de Cunegund. هنا le frère du Cunegund ما تعطيش سميه ولكن كنقولوا toujours le frère du Cunegund. هنا في le chapitre 15 Candide tue le frère de Cunegund. Candide قتل هنا في هذا le chapitre هذا تيقول الناس que Candide قتل le frère de Cunegund يعني خو Cunegund علاش قتلو حيت سو ديرني يعني هذاك لو فرير دو كونيغوند ما كانش تيتحملها ولا ما كانش تيقبل هذيك الفكره ديال ان كونديد بيتزوج لي بيرتو باسكو هما كانوا باغيين شي واحد دو اوت كلاس اللي غادي يعني في شي طبقه عاليه اللي غادي تزوج بهذيك البنت اللي هي نورمالمون بنت ملك يعني وبنت القصر. الوغ هنا في لو شابيتر 16 alors que les deux hommes prennent la direction du nord هما شادين الوجهه ديالهم les deux hommes هنايا شكون اللي كنقصدوا به هنايا بالضبط كاكومبو بلوتو كونديد مع كاكومبو يعني لو فالي ديالو ولا الخدام ديالو الخادم ديالو. الوغ هما شادين الوجهه ديالهم للشمال ils se retrouvent dans une belle prairie لاقين راسهم في واحد المرعى في واحد البلاصه اللي فيها العشب جالسين لا ils assistent à une scène surprenante. تيبان لهم واحد المشهد كيشوفوا قدام واحد المشهد مفاجئ. شنو هو هذا المشهد؟ هو deux femmes sont poursuivies par des singes. تيبان لهم جوج عيالات كيجريو تابعينهم جوج قرودة. alors en poussant des drôles de cris هما كيغوتوا بواحد الطريقه في شكل Candide croyant qu'ils sont en danger. Candide كيسحب لي واش هاد العيالات هادو ولا هاد البنات هادو هما في خطر يعني بحال قلنا عمرت السلاح ديالو تيرا في هادوك لي دو زانيمو قتل هادوك لي دو زانيمو. كاكومبو يعني لو فالي ديالو يعني الخدام ديالو شرح له بلي هو راه قتل يعني جوج العشاق ديال هادوك جوج بنات وبالتالي هذوك الناس ديال هذيك المنطقه السكان ديال هذيك المنطقه لي زابيتون دو بيي اللي سميتهم لي زوريون اشنو داروا لي ليغوت يعني ربطوهم اي كونت لي ديفوري وكانوا حاطين لهم بياكلوهم ولا بي. alors Kakombo prend la parole et les Orions trouvent son discours très raisonnable. Kakombo خدا la parole يعني ولا يعني شد هذيك المهمه ديال الهضره يعني هو غادي يهضر وحاول انه يقنعهم وبالفعل قنعهم وقدر انه ينقذ الحياه ديالو وديال السيد ديالو اللي هو في الحاله هذه كونديد. هنا في لو شابيتر 17 كونديد et son valet arrivent au pays d'Eldorado. هنا من بعد ما تنقضت الحياه ديالهم عاوتاني وصلوا لو بي ديلدورادو. باش نكون واضحين في واحد المساله لو بي ديلدورادو وي هذا كاين في ليستوار ولكن لو بي هذا نقدر نقولوا سي ان اندروا يعني ان اندروا فابولو ايماجينير ما كاينش يعني واحد البلاصه اللي هي اسطوريه خياليه ما كايناش. علاش حيت لو بي ديلدورادو كلشي فيها من الذهب والفضه البيبان الديور التراب كلشي من الفضه والذهب وتماني ils y découvrent des richesses extraordinaires تما يعني اكتشفوا يعني ثروات هائله. في الشابيتر 18 في الفصل 18 ils rencontrent un vieillard qui leur expose les us et les coutumes de l'Eldorado. تما تلاقى مع واحد الشارف في هذاك لو بي ديلدورادو في هذيك البلاد تلاقى مع الشارف هو اللي دورهم كما كنقولوا سرك لهم وراهم كاع العادات والتقاليد ديال هاد البلاصه هادي ديال الناس ديالها. الوغ il découvre l'abondance يعني لقاو تما يكتشفوا الوفره والثراء والثروه. alors elle passe un mois dans ces lieux puis repartent à la recherche du Cunegund chargé d'être présent. دوزت مع واحد الشهر من بعد عاوتاني خرجوا من هذيك البلاد من بعد هذيك الشهر. علاش؟ هما خارجين باش يقلبوا على كونيغوند اللي هي كما قلنا العشيقه ديال كانديد. هما ما خرجوش بيديهم خاويين لكن خرجوا محملين بمجموعه من الثروات. في الشابيتر 19 les deux hommes se dirigent vers la Guyane. هما شادين طريقهم لا غيان. لا غيان هي واحد المنطقه فرنسيه ولكن كاينه فوق الاراضي او فوق القاره ديال امريكا الجنوبيه. الوغ في الطريق ديالهم il rencontre un nègre de Suriname يتلاقاو واحد نقدر نقول واحد الاسكلاف ولا واحد العبد من سورينام ثاني هي واحد المنطقه كاينه في الامريك دي سود يعني في امريكا الشماليه. وسورينام وغيان بجوج بهم لاصقين
يعني كاين يعني بحال قلنا جوج بلدان ولا جوج مناطق متجاورات. alors qu'il cherche à prendre un bateau qui se dirige vers Buenos Aires هما كيقلبوا على شي باطو اللي يجيهم بوينوس ايرس. علاش بالضبط بوينوس ايرس؟ حيت تما خلاو كونيغون عند هذاك الحاكم ديال هذيك المنطقه، يعني ديال العاصمه بالضبط ديال l'Argentine. Alors ils apprennent par un patron de vaisseau que Cunégonde est une des maîtresses favorites de Monseigneur. قال لهم واحد الملك ديال واحد القارب ولا ديال واحد المركب، قال لهم تجيب لي راه كونيغوند ولات وحده من بين العشيقات المفضله عند داك الحاكم. وبالتالي كونديد a l'idée d'envoyer، يعني كانت عنده فكره ديال انه يصيفط كاكومبو غاشتي كونيغوند، حيت كونديد هنا رجع بزاف الفلوس وغادي نشوفوا بلي ها الثروه هذه غادي يولي يخدمها بزاف، غادي يبدا يشري بها الحريه ديالو، غادي يبدا يحاول يشري بها كونيغوند من بعد ما تخدت منه، يعني بزاف الحوايج غادي يحاول يديرهم. الوغ هاد كاكومبو ملي صيفطو، يعني صيفطو لكونديد باش انه يمشي يشري له كونيغوند. الوغ il quitte donc son maître. Le maître, c'est Candide. Alors, le patron qui apprend que Candide a beaucoup d'argent, avec le patron, avec le marqueur, il a appris que Candide a beaucoup de flux, طلب منه يعني مبلغ كبير باش يوصله، لكن رغم ذلك ما وصلوش، خدا له الفلوس وخلاه فوق لاغيف، يعني في الساحل. Le juge à qui il s'adresse pour obtenir réparation, lui, on se tient encore. تام اللي مشى عند هذاك القاضي ولا باش يحكم له ولا باش على صدق حتى هو كان بيبتزو، كان حتى هو طمع فيه. alors finalement Candide se met à la recherche d'un honnête homme qui ferait le voyage avec lui et il rencontre un savant Martin. وبالتالي بقى تيقلب على شكون، شي واحد يديه، شي واحد معقول يديه بلا ما يديلو فلوسو ما يطمعش فيه. تما تلاقى مع لو سافون مارتن. هذا سي ان نوفو بيرسوناج، عاوتاني غيتزاد على لي بيرسوناج اللي ديجا عندنا. Le chapitre 20, tous deux s'embarquent pour Bourdon. هنا غادي نعاود نطرحوا لا كيسيون، شكون هاد لي دو اللي هما شادين طريق لبوردون؟ هما كونديد، ولكن ماشي مع كاكومبو هاد المره، باسكو كاكومبو مشى لبوينوس ايرس باش يمشي ياخد كونديد بلوتو كونيغوند بالفلوس، الوغ كو هنايا كونديد مشى هاد المره هادي مع لو سافون مارتن، يعني هذاك لو بيرسوناج الجديد اللي بان دابا عاد في القصه. يعني شادين طريق لبوردو. بوردو هي واحد المدينه فرنسيه ساحليه. الوغ مير هما في الطريق ils assistent au naufrage du patron qui avait volé Candide. هما غاديين في الطريق تيتلاقاو اولا كيتصادفوا مع هذاك وكيشوفوا يعني الحادث ديال الغرق ديال القارب ديال هذاك الشخص اللي كان دالو فلوسو، اللي كان طمع فيه ودالو فلوسو بلا ما le métier. Alors, le chapitre 21, les deux complices approchent du côte française. On a les mêmes personnages, Candide, le savant Martin, ou tout simplement Candide de Martin, قربوا les côtes françaises et les سواحل الفرنسية. Déjà, on a la France. Le chapitre 23, plutôt 22, Candide reste peu de temps à Bordeaux. Candide بقى شوية الوقت في بوردو. علاش؟ حيت قرر من بعدا يمشي لباريس، يمشي لباريس، مدينه واحده اخرى يعني في لو ميم بيي اللي هو لا فرانس. il y attrape une maladie dont il finit par guérir. تما يعني مرض لكن قدر انه يتشافى من بعد، قدر انه يبرى من بعد. alors il profite de la vie parisienne، يعني اللي دو بجوج بهم يعني كل استمتعوا بهذيك الحياه الباريسيه، خصوصا باريس ولا باريس كانت من بين المدن او لا نقدر نقولوا عاصمه ديال اوروبا. والوغ كانت تعيش واحد الحياه عصريه، يعني اللي كان كيستمتعوا بها الاوروبيين كاملين وحتى الفرنسيين. بالتالي هادو فاش جاو لباريس حاولوا يستغلوا هذاك الوقت ديالهم واستمتعوا بهذيك الحياه. وهنا يزاسيست ان سبيكتاكل، يعني يحضروا لواحد العرض تمايا كونديد يعني داو عند واحد المراه باش انه يحضر واحد لو غوبا، يعني بحال قلتي معروض واحد لو غوبا موندان
et Candide fait des infidélités à Cunégonde, mais Candide traîne Cunégonde يعني العشيقة ديالو. Alors puis les deux hommes sont victimes d'une arrestation. عتاني هادوك les deux Candide مع le savant Martin تشدو. علاش غادي تشدو؟ حيت هما مشتبه فيهم، يعني تيبانو des étrangers suspects، يعني بحال غرباء مشتبه فيهم. Grâce à quelques diamants il retrouve la liberté et décide de partir. عاوتاني غنشوفو سي كو هادوك الفلوس اللي كان جاب من الباي ديال دوغادو عاوتاني ينفعوه هنايا باسكو شرا بهم الحريه ديالو. Le chapitre 23 l'embarquement vers l'Angleterre. عاوتاني بين غادرو فرنسا غادي نمشيو فين؟ لونجلتير. دائما لومباركمون ملي تنقول لومباركمون حنا طالعين فوق شي باطو. L'amiral Ben est fusillé alors qu'ils sont à Portsmouth. Alors هنا هاد l'amiral يعني l'amiral on voit tout simplement واحد نقدر نقول جندي في البحريه عنده واحد الغراد طالع. الوغ هذا كان تقتل بشي سلاح في الوقيته فاش كانوا هما في بورسموث، وهاد بورسموث هي واحد المدينه في لانجلتير. الوغ شدوا الطريق ديالهم تاني لفينيز. فينيز هي واحد المدينه ولكن هاد المره ماشي في لانجلتير ولكن مدينه ايطاليه واللي كتسمى بالعربيه البندقيه. شابيتر 24 الفصل 24 افونيد يعني في هذه المدينه مدينه البندقيه في ايطاليا. Candide reste sans nouvelles de Cacambo mais elle retrouve Paquette et celle-ci lui raconte ses aventures malheureuses. Candide بقى في هذيك المدينه بلا اخبار على كاكومبو اللي كان صيفطو باش يمشي ياخذ ليه كونيغون، لكنه تلاقى مع باكيت هذيك الخدامه ديال او الخادمه ديال القصر. الوغ هادي عاودت ليه على هاد المغامرات اللي دوزات، المغامرات اللي كلها ما نجحتش. الوغ il rencontre le frère Giroflée. شكون هاد لو frère جيروفلي؟ هو نيت واحد امي واحد صديق ديال باكيت. الوغ هنا في لو chapitre 25 Candide a une entrevue avec le sénateur des abusés le Vénitien Pococurante. Alors هنا Candide كان عنده واحد اللقاء مع شكون؟ مع واحد لو سيناتور دي زابوزي يعني ديسو. هاد لو سيناتور هذا شنو سميتو؟ Pococurante. لو فينيسيان تو سامبلومون هاد لو مو هذا كيعود على فينيز، يعني شي واحد جاي من فينيس كنقولوا فينيسيان بحال قلنا ماروكان. Alors في لو chapitre 26 Candide retrouve Cacambo، يعني تلاقى مع كاكومبو اللي رجع من البلاصه اللي صيفطوا ليها. ايدين افيك سي روا ديشو. هاد سي روا ديشو هم مجموعه من الملوك والامراء كانت تعشى معهم كانديد. وهاد الامراء هادو كلهم عرفوا السقوط ديال الامارات وديال المملكات ديالهم. هنا شابيتر 27 Candide part pour Constantinople يعني القسطنطينية. مشى القسطنطينية اللي كانت العاصمة ديال الإمبراطورية الرومانية من قبل. الوغ هنا في ابور دو لا غالير يعني فوق الظهر ديال هذيك المركبة او المركب فاش ماشيين تلاقى عاوتاني بونغلوس اي لو فرير دو كونيغون. هنا غادي نشوف واحد الحاجه شويه غريبه. هو بونغلوس نورمالمون بالنسبه لنا حنا هي واحد لو بيرسوناج نورمالمون اللي مات باسكو تعلق. شكون مازال لو فرير دو كونيغوند؟ غادي تفاجئ هنا في هذا لو شابيتر الا مشينا لو رومون فاش كاين لي ديتاي غادي نشوفوا بلي ميم كانديد كان تفاجئ بهذا لو فرير كونيغوند فاش تلاقى معاه ساشون كو هو قتلو من قبل، قتلو تلاقى معاه من بعد. يعني هنا هذا ماشي لو بروميي بيرسوناج اللي غادي نشوفوا بلي هو مات من قبل وعاود عاد ثاني غيبان. هذا ماشي الاول. ديجا شفنا كونيغوند كيقول لنا تقتلات من بعد عاد وانت تبان. بونغلوس اوسي لو فرير دو كونيغوند ايتترا. Alors, nous avons le chapitre 28. Le frère de Cunégonde et Pangloss font le récit de leur mésaventure. هنا كنقولوا mésaventure باش نبينوا سي كو هذيك لافونتور ما كانتش مزيانه. ملي كنقولوا كان افونتور يعني يقدر تكون هذه المغامره هذه مزيانه، ملي كنقولوا mésaventure يعني مغامره ما مزياناش تو سامبلومون. الوغ هاد الجوج هادو لو فرير دو كونيغوند او بونغلوس اللي تيعاودوا على داكشي اللي شافوا حيت هما يلاه بانوا. الوغ ديك الوقيته فاش كانوا غبروا يعني راه شافوا دي ميزافونتور
وبداو تيعاودوا عليهم في هذا الفصل هذا. الوغ في الفصل 29 le chapitre 29, Candide et Cunégonde se retrouvent. Cunégonde est accompagnée de la vieille. عاوتاني كونديد تلاقى تاني مع كونيغوند. هاد كونيغوند جات مع لا فيي، مع هذيك العجوز. هاد العجوز نهار لقيتها فاش بانت غادي تبقى هي وغتبقى بين لي ديرنيير بيرسوناج اللي غادي نشوفوهم يعني في هاد لي ديرنيير شابيتر. وبالضبط هنا في لو شابيتر 30 يعني في الفصل 30 هو لو ديرني شابيتر. ديجا قلنا هاد لو رومون فيه 30 فصل. الوغ هنا كونديد او كونيغوند se marie. Candide au Cunégonde se marie malgré que Candide ما بقاش عنده رغبه فيها، يعني ما بقاش باغيها. علاش؟ حيت مشينا ثاني لو رومون غتلقاو في لي ديتاي سي كو هنا وصفوا لنا بلي كونيغوند خيابت. elle est devenue laide, elle est devenue moche. Alors même si Candide n'en a plus envie، ما كانش عنده باقي رغبه، ما كانش عنده شي رغبه فيها. Alors le frère de Cunégonde est renvoyé à Rome. عاوتاني هذا رجع le frère de Cunégonde رجع لروما. Candide achète une métairie، شرا واحد المزرعه ولا نقدر نسميوها ضيعه يعني واشتغلوا فيها كاملين. هنا غادي نعرفوا سي كو كونديد لو رومون كله هو سالا بهاد لا فراز هادي مي il faut cultiver notre jardin. يعني اي واحد يلا قلب لو رومون الا مشى لا فان ديال لو رومون غادي يلقى هاد لا فراز هادي. وهاد لا فراز هادي من بين فواحد ليكزامان كان طلب من التلاميذ يبينوا المعنى ديالها. علاش كونديد قال il faut cultiver notre jardin. الوغ هنا لا ريبونس ساهله كاينه غير قبل من هاد لا فراز هادي نيت، يعني فليكسيبيت يعني في لو ديرنيير تكست ديال tout simplement هنا il faut cultiver notre jardin. هنا باش يبين كونديد سي كو حنا اولا الانسان بصفه عامه ما تخلقش من اجل الراحه pour le repos، ولكن تخلق pour le travail. وغادي نلقاو ميم parmi les thèmes ولا الموضوعات اللي كتعالج او اللي طرقت لها الروايه هذه والموضوع ديال العمل. وبالتالي هو كان قال لهم خاصنا نكولتيفيو نزرعوا نوتر جاردان، ماشي زعما نزرعوه ولكن هو كيقصد بها خاصنا نخدموا باش لا تيغ تعطينا ولا باش الارض تعطينا. بون وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو هادي، ونتمنى تكونوا استفدتوا فهمتوا مزيان الملخص ديال هاد الروايه.